اول حاجه يا جماعه الشرح بتاع النهارده ال- السلوك بتاعه الباور. انا عارف ده جزء كده تاني خالص ملوش دعوه، بس عشان يعني هو الباور مفكوك، يعني هو مش هنركبه يعني، فنشرح كل حاجه بتعمل ايه. اول حاجه خالص اللي هو هنجيب من اهم المداخل لغايه اخر، مش مهم. اول حاجه خالص ده اهم مدخل فيهم كلهم، اللي هو اسمه ال24 بن. عارف ليه؟ عشان فيه 24 بن اصلا. ده فيه 24 بن. عدوها بقى انتوا. هما قايلين كده على النت، انا مش متأكد هو كام بيني، بس هما تقريبا 24 في كل الوصلات دي. وانا اقولك كل وصلة كام بتدي كام في وكام لا امبير، ده ملناش دعوة بيه. كل حاجة بوريكوا بتاخد ايه بالظبط وكل حاجة. طب ماشي، طب ده يا جماعة بيخش فين؟ ده بيخش في البوردة. هوريكوا بيخش فين بالظبط، فين دلوقتي. يعني بيخش في هذا المكان، هوريهولكوا بعدين. بيخش في البوردة. ده بيخش في البوردة. هو ده اللي اصلا ده اللي كل مدخل ليه لوحديه اصلا. استنى بس، يعني ممكن اخلع دلوقتي واحد. استنى. بص يا جماعه، هو بيتخلع عادي اهو. خلعته. في التاني بيتخلع برضه، في بيتخلع عادي. يعني عادي ممكن تخلعه من بعضه وتركبه بالطريقه دي. تدخله كده اهو، لو اتخلع معاك ترفعه لفوق ومنزله بالطريقه دي. استنى اهي. لما بتقوم مدخله من فوق وتقوم متك عليه كده، تقوم داخل خلاص حلو. تقدر تركبه تاني عادي، كله بيفك عادي. تقريبا في واحد يعني مثلا بتاع الكهرباء بتاعت الرامات، واحد بتاع كارت الشاشة، في واحد هنا بتاع كارت الشاشة في دول. بس مش فاكر، هتلاقيه مثلا اللي هو اللي انا ممكن في الكندا. في واحد بتاع حاجات كتيرة. كارت الشاشة، واحد بتاع ال لا المعالج، لا المعالج لوحده، المعالج اللي هو ده. ايوه ده بقى المعالج ده ما بيخشله 12 في كل اتجاه. يعني المعالج بيكون مش عارف اتجاهين ليه. ممكن عشان تقريبا اللي هو فيه كام بن. بس مش عارف مش عارف. مش ده كده الكابل الأربعة بن. هو المعالج فيه 2 مسار، مش 2 مسار، اسمه ايه ده، 2 نواة، بس 2 نواة. المعالج فيه 2 نواة. عشان كده تقريبا ممكن يكون واحد للنواة واحد، ده واحد للنواة واحدة وواحد تاني، مش متأكد. بس اللي عارف بيفهم في الكمبيوترات يقولي. اهو. ده المدخل الباور بتاع المعالج لوحده. عشان المعالج بيسحب كتير اكتر من كارت الشاشة اللي معايا. فعشان كده يعني كارت الشاشة اللي معايا انا عارف اللي هو غالي، بس هوريهولكوا. المفروض بيسحب كتير، بس مش عارف بقى. يعني المفروض يكون اللي اصلا مدخل لوحده زي كده، بس لا، ملوش. عادي عادي. طب المداخل اللي بعد كده بقى، اول حاجه اول مدخل خالص، المدخل اللي هو ده اللي أنا قلتلكوا عليه، اللي هو بتاع المراوح، بتاع الهروز القديمه، بتاع الهارد يعني مثلا القديم. الهارد اللي هو كان اسمه الداتا. انا معايا ده الساتر اللي هو ده ده المدخل ده. اما ده لا، ده كان من زمان. هوريكوا ده الهروب بتاعت زمان، كمان شويه. مش هارد، كنت هوريكوا كده اللي هي بتاعت المساحة دي، اللي هي بتخش جوا اسطوانة دي. بص اهي دي. طب هتقولي ده بتاع ايه؟ ده اللي طالع منه ده، هو ده بتاع الجديد بقى. ده مدخل الكهرباء بتاع اللي هو بتاع الكهرباء للهارد اللي بيخش هنا، او الاس اس دي برضه. ده مركبه في الاس اس دي، انا عارف متاني من الحتة دي، سمعتني. اما بقى والهارد نفس الكلام برضه، بيركبوا من اللي هو ده اسمه ايه، اسمه مدخل بتاع الساتا. ده الساتا الجديد، الساتا ده الساتا. اما ده الداتا القديم. ده ما اعرفش من حد بيستعمله دلوقتي في اي حاجه تانية غير غير بس المراوح. ده ما بيستعملوش غير في المراوح بس. بعد كده بقى بقى هيطلع واحده تانية نفس الكلام برضك بالظبط. واحده من دي وواحده من دي، بس كله كده. وهيطلع برضك نفس سلكه طويله زي كده طالعه من البار، نفس الكلام اللي هي دي. بس ايه بقى اللي هي نفس الكلام برضه، مدخل للمروحة او اللي هو الداتا القديم، ومدخل الساتا الجديد بتاع الهروز والاس اس دي الجداد. مفيش اس اس دي قديم اصلا اهو. وده نفس، بس انا بقى ايه ضفت واحد زيادة، يعني كده ممكن اركب 3 هروز جداد بالمدخل ده عادي. انا ضفت واحد زيادة، عملت ايه، جبت هنا ولزقت كل الاربع سلوك مع بعض في المكان ده، وضفت واحد زيادة. ممكن نركب كمان 4 مراوح. يعني بص كده، ممكن نركب 4 مراوح اهي.
ادي واحد، ادي التاني فوق اهو، وادي التالت اهو التالت. والرابع فين؟ الرابع ممكن ما ضفتش اربعة، ممكن ضفت تلاتة بس ما اقصدش. عادي عادي ضفت تلاتة ممكن اركب تلاتة. ايه ده؟ إيه؟ تلاتة هارد ساتا. ممكن اركب تلاتة هارد داتا تانيين، اللي هو طبعا مراوح والحاجات القديمة اللي هي المروحة. بص المروحة دي، المروحة دي بتركب من المدخل ده، اللي انا لسه قايلكوا عليه دلوقتي، اللي هو بتاع الداتا القديم ده. تركبه في مش الاحمر مع الاحمر، لا، الاحمر مع الاصفر والاسود مع الاسود، عشان تديلك احلى حاجه يعني. بص بس اهم حاجه تركز مع المروحه. لو كاتبلك بص انا مكتوب هنا 12 او مكتوب 12 في، لو 12 في يبقى مظبوط، يعني تركبه مع الاصفر مع الاحمر عادي. الاصفر ده ال 12. اما الخمسة بقى اللي هو الاحمر العادي، الاحمر اللي هو ده، الاحمر اللي هو ده. استنى اوريكم الاحمر اللي هو ده، تركب الاحمر مع ده. اما لو بدلت هتديلك بقى اللي هو ال 12. هو اي مروحه ممكن اي مروحه بالكمبيوتر بتاخد 12 عادي، بس تشوف مكتوب عليها ايه الاول، عشان ممكن تكون فيها خمسة وانا معرفش، يعني معرفش في خمسة ولا لا. بس الفيديو طول بقى دلوقتي، انا شرحت كل حاجه اهو، كل المداخل بتاع الباور، معلش في مدخل تاني غير بقى اللي هو الزياده اللي انا عامله ده. انا عامل واحد زياده، بصوا اهو واحد زياده، ده انا اللي عامله، محدش ليه دعوه بيه، انا اللي عامل ده. بصوا اهو، انا اللي عامل المدخل ده. ده مدخل 12 فولت مركب الاصفر مع هو الاصفر مع الاحمر والاسود مع الاسود، عشان يديلك ال 12 كلهم. ده ممكن اركب بيه هنا مثلا ايه، ركب ريسيفر، ممكن اركب النت بتاع الراوتر بتاع النت، ممكن اركب انا اي حاجه تبع المدخل. هو المدخل مش باين لي، استنى. طبعا المدخل اللي هو ده، المدخل اللي هو ده اهو، هو مش باين، انت هتلاقيكوا عارفينه اهو يا جماعه اهو. ده انت عارفين المدخل ده اللي هو ال 12 ده، هو ده انا مركبه زياده، ده الوحيد اللي زياده مش موجود اصلا في الكمبيوترات، مركبه عشان في حاجات بتركب فيه يعني في حاجات انا بركبها، ممكن اركب مثلا زي الصب ده، باخد اما اركبه 12 زي كده يعني. السلام بقى، عشان بقى اوريكم اخر حاجه واهم حاجه، البورده.